نفس، ليش؟ اقول لك هو من انضرب. هذا الملثم منو؟ لك افتهمت، هذا منو؟ العينتين. لك خايف تحكي والله كسرت تحكي. هسه صار له ساعة يهوبز علينا. ايش بيك تحكي؟ كنا عميان بهاي المناظر ما نشوف. تحكي كنا على ابو القهوة ولا اقعد، هاي محافظات ابن المحافظات، اقعد. شنو هذا الرجل الثلجي؟ احبائي، انا اليوم جمعتكم على مود اخذ رايكم، ابيع القهوة لو لا؟ الويش جمعتكم؟ بيع القهوة لو لا؟ افتهمت. الله يطيح حظك. لا على وين جايين بابا؟ تقعد تقعد تقعد. اقعد. فعلا فعلا. يا الله. اخوان. الله بالخير صابر. اخوان رجاء لا حد يقاطعني. ولا يهمك، ولا من احكي بالاجتماع لا حد يقاطعني. اذا اصبت شيء اضج من عنده هو المقاطعة. مقاطعه لا حد يقاطعني. العفو العفو. لا حد يقاطعني. هو قال لك؟ ايش قال لك هو؟ هو طقك بالله بالخير، طقك بالله بالخير. حجي حجي، انا ما راح اطقك بالله بالخير، ما راح اطقك بالله بالخير، راح اطقك بغير شيء. يا عمي بس طقنا، بس لا معاذ. حجي حجي حجي، اقطع سالفتك بالعال، خلنا نكمل. هو يا حجي حجي، هو انا سالم المحموديه. لا تقاطعني، لا تقاطعني بابا. وش فكيت حكي انا؟ لك صدق. بس انا حاجي. ما في سكوت. ها؟ الله ابو الخير. لا حد يقاطعني فدوه، لا حد يقاطعني، لا حد يقاطعني. وياك وياك، يلا ولا يهمك. لا حد يقاطعني فدوه، ابوس ايديكم لا حد يقاطعني. اخوان. الله ابو الخير. ها حجت دودة القز. لك بابا لا حد يقاطعني، لك فدوه لا تقاطعني. اخوان. شفتها مثل ابن الحولي، ايش بيك مثل الطلي؟ ايش قال؟ ايش مسلت؟ ايش بيك؟ لك هو شحيد ايش قال؟ هو قال اخواني الجيب.